انا ما شبعتنيش، ما يحب الديارات هذا ولا ما شبعتنيش. شكون ديارات؟ امشي امشي. تعرف الصباح يا عمي مولود، انا والطفله هكذا نجري الطوموبيل. مش واحد يا اخوان، ما زال نتلاقاو في الخير ان شاء الله. قولوا نجولك نجولك نجولك. واحد عنده دراهم من هنا، وجعفر عنده دراهم، خلينا نجيكم. والله لا بس الحس ولا عليك يا اخوان، الحمد لله كاك بخير، هكذا تلاقاو في الخير ان شاء الله. هكذا حل يا ربي. وي يوسف يا خويا، الحمد لله يا خويا، الحمد لله الحمد لله. ربي يحفظك يا العزيز، تهلا في روحك ونتلاقى ونتعيطوا خويا، نتعيطوا. الله يعيشك، طول عمرك خويا، طول عمرك يا خويا، تهلا خويا. السلام عليكم، ربي يسلمك. راهم يسلموا عليك كامل يا la prochaine fois ديروا له فيديو. كامل يا خويا، ربي يحفظك. انا نديرو فيديو نبعثوه لك.